هو ليه الماركتنج ايجنسيز بتخسر شغلها؟ بص، علشان نكون صراحة مع بعض، وانا حد شغال في الديجيتال ماركتنج بقالي فترة، خلينا متفقين على حاجة. معظم الماركتنج ايجنسيز بتخسر شغلها بسببها، لان معظم الماركتنج ايجنسيز بتدور ان هي تقدم للكلاينت تقارير بتداري فيها الغلطات اللي هي عملتها او الفشل او الارقام اللي هي ما قدرتش توصل لها وهكذا. اللي هو في الاخر احنا بنضحك بيه على بعض، تقارير بنعملها علشان نبين ان احنا الشغل الوحش اللي عملناه مش وحش. دي اول نقطة. النقطة التانية اللي لازم اي كلاينت يكون عارفها ويعترف بيها، ان الكونتنت الكويس هيجيب لك اورجانيك فيوز. والله العظيم، يعني انت لو عامل كونتنت والكونتنت ده ما جابش فيوز، فهو ملوش اي مسمى تاني غير ان هو كونتنت مش كويس او كونتنت مش هيوصلك. يعني بمعنى ان احنا دلوقتي وصلنا لمرحلة قوية جدا في الماركتينج او في التولز اللي قدامنا، لان كل البلاتفورمز حرفيا بيشتغلوا بنفس النموذج بتاع الالجوريزم، ان هم يخلوا الناس تقدر تقعد اكتر وقت ممكن على البلاتفورم بتاعتهم. يعني انت لو دخلت على اي بلاتفورم، خليك فاهم حاجة، ان البلاتفورم دي عايزاك تفضل قاعد عندها وما تطلعش منها. فده هيؤدي لايه؟ هيؤدي ان هم هيظهروا لك الكونتنت اللي انت مهتم بيه، واللي في نفس الوقت هو قوي ومعمول صح وعليه تفاعل، هيخليه يظهر لك في الاول علشان تقعد عندهم. فده معناه ايه؟ معناه ان انت دلوقتي لو بتقدم كونتنت مش مفيد للتارجت اودينس اللي انت رايح لهم، ده معناه ان انت عندك مشكلة. فانت دلوقتي لما تبقى شغال مع كلاينت ومش عارف توصله للاودينس بتوعه، او مش عارف تعمل له الكونتنت اللي يخليه فعلا يتشاف، فهي ملهاش اي مسمى تاني، هي ملهاش غير حاجة واحدة، ان انت شغلك وحش. فطبعا ده بيؤدي في الاخر لنقط تانية، ان دلوقتي انا هاجي اقول لك والله ده انا هعمل لك تقرير وريبورت، واقول لك والله ده احنا المفروض نعمل كذا ومفروض نجيب كذا. بص، حطها قاعدة في حياتك، ودي قاعدة لازم كلنا نعترف بيها، ان انت لو هتعمل كونتنت مش هيوصل اورجانيك وهتروح تصرف عليه اعلانات، فما تلومش الا نفسك. انت دلوقتي لو فاكر ان الاعلانات عشان كل بيس اوف كونتنت تقعد تصرف عليها اعلانات فتجيب لك فيوز او تجيب لك انجيجمنت او هكذا، ما هو اصلا انت دلوقتي عندك فرصة ذهبية. الفرصة دي ان انت اي بيس اوف كونتنت تقدر تنتجها على السوشيال ميديا وتشوف ارقامها اورجانيك. يعني انت لو بتنزل بيس اوف كونتنت اورجانيك والبيس اوف كونتنت دي مش جايبه لك مشاهدات او مش جايبه لك الانجيجمنت اللي انت متوقعه، اتاكد 100% ان الالجوريزم شايف ان هي مش مناسبه. حط دي قاعده في اعتبارك. وده مش معناه ان انت كل بيس اوف كونتنت هتنزلها لازم تجو فايرال وكل الناس تشوفها، بس انت اصلا على الاقل عندك وسيله متخليك ما تصرفش فلوس اعلانات. انت ليه مش عايز تستخدمها؟ الوسيله دي ان انت عندك بلاتفورم زي تيك توك، زي يوتيوب، زي انستجرام، زي سناب شات، زي فيسبوك، زي لينكد ان. انت ليه البلاتفورمز دي كلها مش بتستخدمها ان انت تقعد ترمي عليها محتوى؟ انا بما اني واحد شغال في الديجيتال ماركتنج، الماركتنج اولا هو علم بقاله الافات السنين، يعني علم مش مثلا لسه معمول امبارح، ولا هو مقتصر على السوشيال ميديا او على جوجل ولا الكلام ده. فالماركتنج اصلا، يعني انت لو جيت بصيت ان احنا دلوقتي لو شغالين في الديجيتال ماركتنج او لو شغالين في الماركتنج من 70 سنه او من 100 سنه، كان زماننا بنقعد مثلا دلوقتي في ميتنج روم، نقعد نقول والله احنا هنروح دلوقتي نعمل كامبين او هنعمل بيل بورد في الشارع او هنعمل اعلان او ايا كان، هنعمله ب100,000 جنيه، ب50,000، هنعمل اعلان في التلفزيون ولا في الراديو ب100,000 جنيه او هكذا. وفي الاخر الاعلان ده هيفشل. هاجي بقى اقول لي ايه الكلاينت بتاعي؟ هاجي اقول له والله العظيم انت فلوسك اترمت على الارض. انما انت دلوقتي اصلا كبزنس اونر او كحد بتاع سيلز او حد بتاع عندك بزنس او ايا كان، ما انت عندك الكونتنت وعندك البلاتفورمز. ما هو انت ما تروح تتست الكونتنت ده على البلاتفورمز وتشوف النتائج اللي هي هتجيلك. طب انت مش هتعرف تعمل ده، روح لماركتنج ايجنسي تعمل لك ده. فاهم قصدي؟ بكل بساطه، ما تروحش الماركتنج ايجنسي بتقول لك يلا نصرف اعلانات ويلا نعمل، لان ده في الاخر مش هيعمل لك حاجه. لو انت بتصرف علشان تجيب، فده معناه ان انت لو بطلت تدفع فلوس اعلانات، انت البراند بتاعك اتقفل. فهل ده هل ده علم الماركتنج؟ او هل الماركتنج اصلا اتعمل علشان كده؟ الماركتنج ما اتعملش علشان كده. وللاسف الناس اللي بتماركت للطريقه دي هي اللي بتخلي في الاخر الكلاينتس تخاف من الماركتنج ايجنسيز وتخاف من شغل الماركتيرز وتخاف من شغل الشركات، لان في الاخر هو بيبقى شايف ان انت حد بيسحب منه فلوس عشان يعمل له حاجات، وهو هيجرب بالفلوس دي. بعد كده نطلع نديله ريبورت اخر الشهر نقول والله ده احنا جبنا انجيجمنت كذا، ده احنا جبنا ريتش كذا، جبنا امبريشنز كذا، جبنا مش عارف 5000 مسج. هو اصلا الكلام ده يعني ما ايه المقياس بتاعه؟ انما انا دلوقتي لما اكون بنتج لك كونتنت وبعمل فيه مجهود، ودي حاجه اصلا مش مكلفه غير بص، الكونتنت ليه معايير.
الكونتنت عشان يبقى كونتنت ناجح ليه معايير معينه. طب ايه المعايير دي؟ اولا التايم اللي انت خدته عشان تعمل كونتنت زي ده، مش تكتب، تعمل كونتنت زي ده كان قد ايه. ثانيا الايفورت اللي انت بذلته علشان تطلع البيس اوف كونتنت دي عامل ازاي. والايفورت هنا انا بكلمك ان تايم وايفورت، بمعنى ان التايم انت ممكن تقعد 8 ساعات وما بتعملش حاجه، وممكن في ال8 ساعات دول واحد غيرك يعمل ايفورت قوي فيوصل لمعلومات كتير جدا او حاجات قويه جدا تخليه يعمل كونتنت اجمد. فانت هنا عندك التايم والايفورت، وعندك الاكسبرت او الحد الخبره اللي انت اللي هو مسؤول في الحاجه اللي بتتعمل دي. يعني مثلا انا لو شغال مثلا في اي اندستري هستعين بالحد الخبره اللي في الاندستري دي ان هو يفيدني واجيب منه معلومات واساله اسئله تفيدني او تديني معلومات اقدر ابرزها في الكونتنت. فده جزء ثالث. الجزء الرابع هو ريسورسز، ان اصلا ايه الريسورسز اللي قدامي اللي اقدر استخدمها عشان انتج الكونتنت ده. طيب ما هي التولز دي كلها اصلا متوفره. الوقت موجود، الايفورت ده في ايديك انت. والاكسبرت انت عندك الاكسبرت تدور عليه لو انت شغال معاه طبعا كماركتنج ايجنسي، او لو انت الاكسبرت فانت كده كده اصلا موجود في المعادله. والريسورسز ما فيش اكتر من الريسورسز دلوقتي. فهل الاربع عوامل دول مش كافلين ان هم يعملوا لك كونتنت قوي؟ طيب لو هم كافلين ما تعمل كونتنت وتنزله. على فكره الكونتنت برضو عشان برضو الناس تبقى فاهمه مش محتاج البرودكشن اللي الناس فاكراه. يعني انت مش محتاج عشان تعمل كونتنت تروح لشركه ميديا برودكشن تقول لهم انتجوا لي كونتنت ب 100,000 جنيه ولا ب 200,000 جنيه ولا ب 300,000 جنيه. انت لو فتحت كاميرا الموبايل وطلعت قلت للاودينس بتوعك انا بقدم السيرفيس الفلانيه او البرودكت الفلاني وببيعه بكذا، والبرودكت ده المشاكل اللي فيه 1 2 3 اللي هتعالجها، او المشاكل اللي عندك اللي البرودكت ده هيعالجها 1 2 3 4، او انا عارف ايه المشاكل اللي عندك وبالتالي انا هقدر اعالجها لك. هو انا دلوقتي لو شفت يعني لو شفت فيديو زي ده ان واحد مثلا بيقول لي والله انت عندك مشكله مثلا في الكونتنت كرييشن او في الديجيتال ماركتنج، وانا عندي حل المشكله دي، المشكله اللي عندك 1 2 3 وانا حلها 1 2 3، هو انا اللي هيفرق معايا هو عامل له مونتاج ولا عامله موشن جرافيك ولا مصوره في الشارع ولا مصوره في الاوضه عنده ولا هو كل الكلام ده ملوش لازمه. يعني لما نيجي ننزل الكلام ده خلاص ملوش لازمه. فدي نقطه انا مش عارف ليه الناس مش بتتكلم عنها، او يمكن الناس مش بتتكلم عنها علشان الناس عايزه تفضل تبيع نفس الفكره ان احنا ماركتنج ايجنسي بنقدم سيرفيس ان احنا نعمل لك باكج بوستس في الشهر ومش عارف باكج ديزاينز في الشهر وهنعمل كامبين بكذا وهناخد 25% من الكامبين او 30%. وبالتالي الناس اللي بتيجي تتعلم ماركتنج بعد كده تطلع وتقول انا عايز ابقى ميديا باير، انا اشتغل بكام، اخد نسبه كام، او انا كونتنت كرييتور اخد كام في البيس اوف كونتنت. فكل حاجه ضربت في بعض، فبالتالي هو ما بقاش علم، هو بقى عباره عن بيزنس، مصلحه الناس بترزق منه وخلاص. وطبعا الماركتنج ايجنسيز اللي بتطلب باكجز قليله طبعا لان هم فاهمين اللعبه، فهيجي يقول لك والله انا اخد منك مثلا 5000 جنيه في الشهر او 10000 جنيه في الشهر، ويجيب له مثلا 10 كلاينتس، هو كده جاب ال 100,000 جنيه. ولا واحد في الكلاينتس دول هياخد شغل، يعني ولا واحد فيهم هياخد شغل فعلا يتقال عليه شغل، فهيمشوا هيجي 10 غيرهم وهكذا. لكن انت مثلا لو ماركتنج ايجنسي وجبت كلاينت ب 100,000 جنيه بس كلاينت فعلا مقدر قيمه الماركتنج، وانت بال 100,000 جنيه دي عملت له شغل يعني فعلا شغل قيم، ساعتها الكلاينت ده هيقعد معاك سنه واثنين وثلاثه واربعه. فهو دي الفكره اصلا اللي انا جاي اتكلم عنها، ان الماركتنج ايجنسيز والناس بتوع الماركتنج هم اللي بيضيعوا الشغل والفلوس من عندهم. والماركتنج دلوقتي، او انا حظي الحلو ان انا شغال في عصر في كميه التكنولوجيز دي وكميه التولز اللي متوفره دي، ان انا اصلا اقدر اجي اقعد قدامك دلوقتي واقول كلام يشوفوا 300 واحد، يشوفوا 1000 واحد، يشوفوا 100,000 واحد. طبعا دي بقى على حسب الالجوريزم، هو شايف الكونتنت بتاعك عامل ازاي. بس فكره ان انا افتح الكاميرا وانزل فيديو هسحب شويه نت واوصل اقول ل 100، يعني اقول ل 100 واحد، 100 واحد ده عدد كبير جدا. انت في 100 واحد ظهر لهم فيديو ليك، لو ال 100 واحد دول وقفوا سمعوه وانت بتقول لهم حاجه مفيده، اصلا ال 100 واحد دول يعني تفتكر هم هيعملوا ايه؟ ال 100 واحد دول هيسقفوا لك. ال 100 واحد دول ممكن يجي لك منهم كلاينت مثلا يديك 100,000 جنيه يقول لك انا عايز اشتغل معاك. فانت متخيل ان الموضوع فعلا ملوش اي مقاييس غير حاجه واحده بس. لو انت بتقدم كونتنت، او انت ماركتنج ايجنسي بتعمل كونتنت لكلاينت، او انت كلاينت عندك بيزنس والكونتنت اللي بيتعمل او اللي بينزل محدش بيشوفه ومحدش بيتفاعل معاه، اتاكد ان الكونتنت ده وحش وملهاش اي معنى تاني، ولا ليها معنى بالساعه اللي انا بنزل فيها ولا اليوم اللي انا بنزل فيه.
كل الكلام ده بيتعمل بس عشان البروباجندا مش اكتر. مفيش حاجه اسمها انزل يوم ايه ولا انزل الساعه كام، ولا ان انا مثلا لو نزلت الفيديو ده الساعه 2 عشان كده ما جابش فيوز يا ريتني نزلته الساعه 3. مفيش حاجه اسمها كده. بس دي نقطه انا كنت عايز اتكلم عنها، لان فعلا النقطه دي بتضر المجال وبتضر الناس اللي شغاله في المجال، بس في نفس الوقت هي بتخلق فرصه للناس اللي عايزه تشتغل صح ان هي فعلا تشتغل صح وتنفذ اللي بيتقال صح وتعمل اللي المفروض يتعمل بشويه بالتولز المتوفره اللي قصادها اللي موجوده في كل حته، وتتفرج على النتائج بقى. هتلاقي النتائج مبهره في كل مكان طبعا. هو ليه الماركتنج ايجنسيز بتخسر شغلها؟ بص، علشان نكون صراحه مع بعض، وانا حد شغال في الديجيتال